دعاء يوم الخميس: اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والعمل بما تحب وترضى. اللهم إني أسألك من قوتك لضعفنا، ومن غناك لفقرنا وفاقتنا، ومن حلمك وعلمك لجهلنا. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأعنا على شكرك وذكرك وطاعتك وعبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين.